السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. المهم كانت عندي طلعه ل Alger، فشت صوالح، زوج صوالح، حاجة فرحتني وحاجه حزنتني. الحاجة اللي فرحتني انه مومو تاع المغرب وفي هذاك النشاط ومنا وكاع واحد مولا magasin او jeune صغير كي اذن المغرب سمح في ال magasin وحل الصلايه تاعه وبدا يصلي. فح قادر تكون تصلي في منطقة نائية هذيك normal، ما عندك ما دير راك تصلي، بصح في بولفوار كبير وناشط الله يبارك ما شاء الله، وتخلي كاع ديك الفتنة وتخلي كاع ديك التجارة وتمشي تصلي وقتك، فهذه حاجة تفرح ومازال باقي الخير. و surtout jeune ماشي كبير ولا jeune صغير، الله يبارك ما شاء الله. وهو ما شافني ما يعرفني، بصح منا نقدم له التحية. الحاجة اللي خلتني نحزن انه في ذاك البولفوار بنات صغار في l'âge تاع 16 عام، 18، كذا، مريحين يتكيفوا قدام الشعب عادي، زعما لاعبينها بلي حنا مثقفين وسط الطبقة المثقفه ومنا ومنا. الثقافة ماشي كيما هاك والتحضر ماشي كيما هاك. انا بالنسبة ليا كواحد طالع من تلمسان، حقا جاتني ظاهره غريبة وحزنت انه بلاد تاع اسلام وعاصمه تاع بلاد تاع اسلام، اللي يجي لعنا يحوس، ça dépend بالك من بلاد étranger، يقول هذه هي الجزائر، يحكم على ذاك الشارع. والمشكلة الصحافة عمرها وهضرت عليها، عمرها وتكلمت عليها. هذه ظاهره تبان لي anormale.